بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. إنما المؤمنون إخوة. إنما المؤمنون إخوة. الأخوة حقوق وواجبات. المسلم أخو المسلم. المسلم أخو المسلم. من حق أخيك عليه. لا يظلمه ولا يسلمه ولا يحقره ولا يكذبه ولا يخذله. يعني عندما يكون هذا المسلم محتاج إلى مساعدتك لا تخذله. المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. مفسدات الأخوة. مفسدات الأخوة. المؤاخاة صارت على أمور من الدنيا فقط. لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تناجشوا ولا تدابروا. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. ينبغي أن نحرص على حقوق الأخوة. حقوق الأخوة التعاون. تعاون أخاك وتساعده. إذا رأيت أخاك محتاجا إلى شيء ينبغي أن تعاونه وتساعده، تقضي حوائجه، تنفذ كربه. التناصح، عارف يعني النصح؟ يعني تحب له الخير زي ما بتحبه لنفسك بالظبط، من أجل الحفاظ على العلاقة بين المسلم وأخيه. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وكونوا عباد الله إخوانا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونثني عليه الخير كله ونشكره ولا نكفره ونكفر ونخلع من يكفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه من الله اليقين. فصلوات الله وسلامه على هذا النبي وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته وسار على دربه واقتفى أثره وانتهج نهجه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة في الله، فرض الله عز وجل على المؤمنين الاجتماع وحرم عليهم التنازع والاختلاف. أمرهم بأن يكونوا متحابين وأن يكونوا إخوة وأن يكونوا متعاضدين وأن يكونوا متعاونين وأن ينشئوا مجتمعا صالحا مبنيا على المحبة والألفة والمؤاخاة والمودة. ونهاهم ربنا عز وجل عن كل ما يغرس بينهم الشقاق والخلاف والتنازع. أمرنا ربنا عز وجل بأشياء كثيرة، المقصد منها أن نتآلف ونتعاضد ونتعاون، ونهانا عن أشياء كثيرة
نجد أن الهدف والغرض والغاية منها في النهاية أن نكون إخوة متحابين وأن نبتعد عن أسباب الشقاق والخلاف. ربنا تبارك وتعالى بين أن المؤمنين كلهم إخوة، وأنهم كالجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. يقول ربنا عز وجل: إنما المؤمنون إخوة. وبين ربنا تبارك وتعالى أن هذه الأخوة التي من الله بها علينا وحثنا عليها وأمرنا بالحرص عليها، بين أنها نعمة من أعظم النعم التي أنعم بها علينا. فقال ربنا تبارك وتعالى: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. كان المؤمنون قبل الإسلام قبائل شتى وفرقا متنازعة يتنازعون على أقل الأشياء، تسل السيوف من أجل شيء ضئيل جدا أو حقير جدا، فكانوا يتقاتلون ويستمر القتال بينهم سنوات، والقطيعة والتدابر يستمر سنوات عديدة من أجل أشياء تافهة. فنحن نعلم أن العرب قبل الإسلام تقاتلوا أكثر من 40 سنة من أجل جمل قتل رجل جملا فحمل القوم على القاتل، فتحامل الناس بعضهم على بعض، وصارت حروب ضروس بين الناس سنوات عديدة. من أجل ماذا؟ من أجل جمل واحد قتل، ليس من أجل إنسان قتل ولا من أجل دماء مقدسة أو زكية أريقت، وإنما من أجل جمل قتل. فكان الناس متنازعين يتنازعون لأتفه وأدنى الأسباب، فجاء الإسلام فألف الله تبارك وتعالى به بين القلوب، وجعل الناس به إخوانا متحابين، وأنشأ الله تعالى بهذا الإسلام وبهذا الدين وبهذه العقيدة مجتمعا متماسكا يجتمع الناس فيه على كلمة الإسلام وعلى عقيدة التوحيد، ويتناصرون على ذلك ويرفعون راية لا إله إلا الله. المسلم ينصر أخاه ويعاون أخاه ويعطف على أخيه ويساعد أخاه ويعاون أخاه. كان هذا هو المجتمع المسلم بعد فرقة وتنازع واختلاف كانوا عليه. فأنزل الله آيات يمن الله بها على المؤمنين، ويبين أن هذا الأمر ما صار إلا بنعمة الله على المؤمنين. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. فالتآلف والتعاضد والمحبة بين المؤمنين والتعاون والتماسك واللحمة الموجودة في المجتمع المسلم هي محض منة من الله تعالى، وذلك لأن القلوب كلها بين أصابع الرحمن، إما أن يقلبها بالألفة وإما أن يقلبها بالبغضاء والكراهية. ربنا تعالى هو الذي يجعلك تحب أخاك المسلم، وربنا تبارك وتعالى هو الذي أيضا ينزع هذه المحبة وتلك الألفة بينك وبين أخيك المسلم، لأن القلوب كلها بين إصبعيه يقلبها الله كيفما يشاء، يضع فيها المحبة وينزع منها تلك المحبة، فالقلوب كلها بيده عز وجل يفعل بها ما يشاء. لذلك صارت الألفة والمحبة محض نعمة من الله على المؤمنين، فامتن الله تبارك وتعالى بهذه الألفة وبهذه المحبة وبهذه الأخوة على عباد الله المؤمنين، وحثنا ربنا تبارك وتعالى عليها، رغم أننا لا نملك أن نغرس هذه المحبة أو أن ننزعها أو أن نتحكم فيها، لكن حثنا عليها. فلماذا حثنا عليها؟ إن كنا لا نملك أن نغرس في أنفسنا أو في قلوبنا تلك المحبة، فهذا أمر بيد الله عز وجل يغرسه بين المؤمنين، بين الأرواح المتعارفة التي تعارفت على الإيمان وعلى كلمة الإسلام، كما جاء في حديث عائشة رضي الله تعالى عنها في الصحيحين: الأرواح جنود مجندة، ما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. إذا كان الأمر كذلك فلماذا حثنا الله على ذلك وأمرنا به؟ إنما حثنا الله من ذلك على الحرص على الأسباب التي تؤدي إلى تلك المحبة. فنحن وإن كنا لا حيلة لنا في غرس أو نزع المحبة من القلوب، لكن حيلتنا في الحرص على الأسباب المؤدية إلى ذلك واجتناب الأسباب التي تؤدي إلى العداوة والكراهية. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم عندما أمر المؤمنين أن يحبوا أزواجهم وألا يكرهوهم، عندما قال: لا يفرق مؤمن مؤمنة، قالوا أو تعجبوا من ذلك
كيف يأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم ألا نبغض أزواجنا ونحن لا حيلة لنا في ذلك؟ قد يبغض الرجل زوجته ولا حيلة له في بغضها، فلماذا ينهانا عن ذلك البغض؟ إنما ينهانا عن أسباب البغض، لا ينهانا عن البغض نفسه، إذ لا حيلة لأحد في الحب أو في البغض. فقال صلى الله عليه وسلم مبينا ذلك النهي الذي نهانا عنه: لا يفرق مؤمن مؤمنة، أي لا يبغض مؤمن مؤمنة. قال صلى الله عليه وسلم: إن كره منها خلقا أحب منها آخر. يعني من أسباب الكراهية التي تكون في قلبك لزوجك هو أنك تنظر إلى عيوبها وأخلاقها ولا تنظر إلى محاسنها، تنظر إلى مثالبها ولا تنظر إلى مميزاتها، فهذا من أسباب البغض، فينبغي أن تجتنب ذلك، وينبغي أن تحرص على أسباب المحبة بأن تنظر إلى المحاسن. وكذلك الأمر في علاقتك بسائر الناس، ليس بزوجك وحدها، فعليك أن تنظر دائما إلى ما فيهم من الخير، فذلك يدعوك إلى محبتهم، وأن تبتعد عن النظر إلى المعايب وما فيهم من الشر، فذلك يبعدك عن كراهيتهم. والناس المسلمون منهم خاصة، وأهل السنة منهم على الأخص، اصطلح العلماء على تسميتهم بأهل الاجتماع أو أهل الجماعة، وقد سماهم النبي صلى الله عليه وسلم بذلك عندما قال: تفترق أمتي على 73 فرقة كلهم في النار إلا واحدة. قالوا: من هي يا رسول الله؟ قال: الجماعة. سماهم الجماعة. للأسف طبعا هذا المصطلح صار مذموما بيننا، عندما تذكر كلمة الجماعة دائما يقذف في الأذهان معاني سلبية لهذا الأمر، وذلك بسبب أمور استحدثت في مجتمعاتنا المسلمة. لكن النبي صلى الله عليه وسلم يبين أن الذي سيدخل الجنة وينجو من النار هم الجماعة. من هم الجماعة؟ هم أهل الاجتماع الذين اجتمعوا على الخير، اجتمعوا على الدين، اجتمعوا على كلمة الإسلام، واجتمعوا على قول الحق، واجتمعوا على محاربة الباطل، واجتمعوا على العدل، واجتمعوا على البعد عن الظلم ومجافاته. هؤلاء هم الجماعة، اجتمعوا على السنة وابتعدوا عن البدع. هؤلاء هم الجماعة الذين وصفهم النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بهذا الوصف. قال ابن عباس: أهل السنة هم أهل الجماعة أو أهل الاجتماع، لأنهم اجتمعوا على السنة ولم يختلفوا فيها. وأهل السنة عندما يبتعدون عن البدعة وأهلها ليسوا هم المسؤولين عما حدث في المجتمعات المسلمة من فرقة واختلاف، وإنما المسؤول عن ذلك من أحدث الفرقة بإحداث البدع التي فرقت بين الأمة. قال تعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. فرقوا دينهم. ما معنى فرقوا دينهم؟ أي اختلفوا في أصوله وثوابته وقواعده، لم يختلفوا في الأمور الجزئية الاجتهادية التي يحدث فيها الخلاف عادة. حتى الصحابة وقع بينهم الاختلاف في بعض الأمور، لكن هذه الأمور لم تؤدي إلى فرقة في الدين، لأنها أمور جزئية اجتهادية كما يقال. أما الأمور الثابتة التي لا يجوز فيها الخلاف، إذا جاء أحد فأحدث في الدين حدثا أو ابتدع في الدين بدعة فأدت إلى فرقة في بعض ثوابت الدين وقواعده وأصوله وعقيدته، فهو المسؤول وحده عما وقع من خلاف في الأمة ففرق جماعة الأمة. فعندما أعادي أنا مبتدعا أو أعادي كافرا أو أعادي شخصا خالفني في العقيدة أو في ثوابت الدين أو في أصول الدين، لست أنا المسؤول عن الفرقة والعداوة التي وقعت بيني وبينه، وإنما هو المسؤول بإحداثه في الدين ما ليس منه، وبابتداعه في الدين بدعة ليست من الدين. فنحن عندما نتحدث عن الاجتماع ينبغي أن نعلم أن الاجتماع المأمور به الذي أمر الله به المؤمنين هو الاجتماع على كلمة الإسلام، الاجتماع على السنة، ليس الاجتماع على أي شيء. فإذا جمع بيننا عمل أو جمعت بيننا دنيا فهذا هو ليس الاجتماع المقصود، لأن هذه الدنيا إذا انتهت فرق بيننا، وإذا وقع فيها النزاع فرق بيننا. وأما الاجتماع المقصود الذي أمرنا الله به والذي حثنا على التآخي عليه وعلى المحبة والتواد بسببه هو الدين، أن نتآخى على الدين وأن نتحاب على الدين، وألا يكون بيننا علاقة إلا الدين. فالمسلم حياته كلها لله وفي الله ومن أجل الله ومن أجل دين الله عز وجل. فإذا آخى أحدا آخاه لله، وإذا أعطى أحدا أعطاه لله، وإذا منع أحدا منعه لله، من أجل الله فقط. الدين هو الذي يقول له أعطي، والدين هو الذي يقول له امنع،
وبناء على ذلك يسير المسلم. قال معاذ بن أنس: من أعطى لله ومنع لله وأحب لله وكره لله وأنكح لله فقد استكمل الإيمان. الله تبارك وتعالى من أجل أن يحثنا على هذه المحبة على تلك المؤاخاة رتب عليها آثارا عظيمة جدا، آثارا قد لا تخطر على المسلم ببال. وربنا تبارك وتعالى رتب على الأخوة في الله والمحبة في الله، رتب عليها التحاب والتراحم. يقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: مثل المؤمنين، كما في حديث النعمان في الصحيحين، مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم. تأمل، ذكر 3 أشياء: التواد المحبة، والتراحم أن يرحم بعضنا بعضا، وتعاطفهم أن يعطف بعضنا على بعض. كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد. إذا اشتكى عضو من أعضاء جسدك جسدك كله يتألم له. وكذلك ينبغي أن تكون علاقتك بإخوانك المسلمين. إذا اشتكى مسلم ينبغي أن تشعر به، إذا كان حزينا ينبغي أن تشعر بحزنه، ينبغي أن يتداعى المسلمون كلهم من أجل ذلك المسلم الذي وقعت به نازلة أو حزبه أمر أو نزل به شيء أهم. لا أن يفرح المسلم في مصيبة أخيه المسلم، أو أن يهمل المسلم أخاه المسلم إذا نزلت به نازلة. هذا أمر عظيم جدا ينبغي أن نلتفت إليه. فمن الآثار التي رتبها الله تعالى على الأخوة بين المؤمنين التحاب والتراحم بين المؤمنين. لذلك ربنا تبارك وتعالى يقول في وصف المؤمنين: أشداء على الكفار رحماء بينهم. فأمرنا أن نتراحم، أن يرحم بعضنا بعضا، وأن تكون الشدة والغلظة على الكفرة وأعداء الدين الذين يطعنون في ديننا أو في سنة نبينا، أو الذين يعتدون ويتعدون حدودهم. هؤلاء لهم الشدة والغلظة. وأما المؤمنون فلهم الرحمة. إذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه. في المقابل شدة وغلظة وعدم طاعة ومخالفة لمن اتبع هواه. وأما المؤمن الصالح عندما تراه فينبغي أن تلقاه بالترحاب وبالرحمة وبالتعاطف وبالمحبة والمودة. الآن نرى المسلمين وللأسف الشديد يعادون بعضهم بعضا وهم إخوة في الدين، في حين يجلسون مع النصراني ومع اليهودي ومع الكافر ومع عدو الدين ومع المبتدع ومع الضال ومع الظالم، يجلسون معه ويزاورونه ويحبونه ويعاضدونه وينصرونه، في حين أنه لا يفعل ذلك مع أخيه المسلم الذي أمره الله تعالى بمؤاخاته ومحبته ومودته. أوصانا الله عز وجل، أوصى بعضنا ببعض، حث بعضنا على رحمة بعض، على التعاطف. من الأمور التي رتبها الله تبارك وتعالى على تلك الأخوة التعاون والتعاضد بين المؤمنين. تعاون أخاك وتساعده. إذا رأيت أخاك محتاجا إلى شيء ينبغي أن تعاونه وتساعده، تقضي حوائجه، تنفس كربه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان، البنيان يشد بعضه بعضا. وشبك النبي بين أصابعه كما قال أبو موسى في الصحيحين، شبك النبي بين أصابعه هكذا حتى يبين مدى العلاقة التي ينبغي أن تكون بين المسلمين في المجتمع الواحد. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: المؤمن للمؤمن كالبنيان. انظر إلى البنيان، انظر إلى لبناته كيف هي متشابكة. لا يمكن للبنيان أن يقوم ولا أن يشتد ولا أن يقوى ولا أن يرسخ إلا بهذا التشابك بين لبناته. وكذلك المسلم مع أخيه المسلم في المجتمع الواحد ينبغي أن يكون المسلم متشابكا مع إخوانه، ملتحما بإخوانه، لابد أن يكون كذلك. فلا يقوى المجتمع المسلم، لا يقوى أبدا إلا بهذا. وإذا لم يكن المسلمون هكذا في علاقتهم فيما بينهم في المجتمع الواحد صاروا مطمعا لكل إنسان يقصدهم ويؤمهم. لذلك أنت ترى المسلمين الآن في أضعف ما يكون وأهون ما يكون على الأعداء. لماذا؟ هل لأنهم لا يمتلكون أسباب القوة التي يمتلكها الأعداء فقط؟ ليس هذا هو السبب الوحيد، بل ليس هذا هو السبب الرئيسي، وإنما السبب الرئيسي والذي يمكن أن نقول أنه الوحيد هو أن المسلمين تفرقت جماعتهم بسبب بعدهم عن الله عز وجل.
فعندما تفرقوا واختلفوا وصاروا فرقا وجماعات كل حريص على دنياه وكل حريص على مصلحته، لا يحرص أحد على إخوانه وعلى إقامة المجتمع المسلم على كلمة التوحيد وعلى راية لا إله إلا الله. عندما صار المسلمون هكذا طمع فيهم أعداؤهم، فصار الأعداء مع المسلمين كالأكل الذين جلسوا على القصعة كما وصفهم النبي صلى الله عليه وسلم. صاروا في أضعف حالة، صاروا في أهون حالة يمكن أن يتصورها العقل. الآن الأعداء يتحكمون ويمعنون إعمال الخطط فيهم كل يوم. انظر إلى دول المسلمين كيف صارت. كل دولة بعد أن كانوا يقبعون تحت حكم خليفة واحد يحكم المسلمين من أقصى الأرض إلى أقصاها، صاروا الآن دولا شتى، كل دولة لها حاكمها ولها رئيسها. صارت كل دولة تعنى بشؤونها ولا يعنيها شؤون أي دولة أخرى بجوارها، حتى وإن كانت مسلمة على نفس الدين وعلى نفس العقيدة، لا يعنيها شأن تلك الدولة. كل إنسان مشغول بنفسه، كل مجتمع مشغول بنفسه، وكأننا لسنا مسلمين. وكأن هذه الوصايا التي أوصانا بها رسول الله أن نكون كالبنيان وأن نكون كالجسد الواحد. الرسول قال المسلمون المؤمنون، المؤمن للمؤمن كالبنيان، المسلمون كلهم كالجسد الواحد. لم يقل المجتمع الفلاني كالجسد الواحد أو أبناء المجتمع الفلاني كالبنيان، وإنما قال صلى الله عليه وسلم المؤمن حتى وإن كان يسكن في أمريكا للمؤمن الآخر حتى وإن كان يسكن في الهند على بعد ما بينهما من المسافات. هؤلاء المؤمنين كلهم كالبنيان يشد بعضه بعضا. فإذا اشتكى أحد من المسلمين في أقصى الأرض يجب أن يتداعى له المسلمون والمؤمنون في الأقاصي الأخرى من الأرض. وهكذا كان المسلمون الأوائل، إذا أصاب مسلم أذى في أي مكان من الدنيا كان المسلمون يتداعون له، يتعاونون على قضاء حاجته. هذا المعتصم حرك جيوش الإسلام، لأن امرأة في أرض بعيدة وقعت في أسر النصارى فاستغاثت بالمعتصم وقالت ومعتصمان. هكذا كان المسلمون يتداعون من أجل امرأة واحدة تكرس وتسخر الجيوش. لذلك ينبغي أيها الأحبة في الله أن نلتفت إلى هذا المعنى العظيم. فمن آثار الأخوة التعاون والتعاضد، وأن نكون جميعا كالبنيان يشد بعضنا بعضا. ومن آثار هذه الأخوة التي رتبها الله عليها محبة الله عز وجل لأهلها، كما جاء في الحديث حقت محبتي للمتحابين فيه. حقت أي وجبت، ولم يوجب أحد على الله شيئا، وإنما أوجب الله على نفسه. فعندما يقول حقت ربنا تعالى أي وجبت، أنا أوجبت على نفسي أن أحب هؤلاء الإخوة المتحبين، الإخوة المتعاونين، الإخوة المتعاضدين. حقت محبتي على المتحابين فيه، وعلى المتواصلين فيه، وعلى المتزاورين فيه، وعلى المتباذلين فيه. المتباذلين أي الذين يعطون من أجل الله. تواسي أخاك إذا رأيته يحتاج إلى مال تواسيه بالمال. كما جاء رجل إلى أبي هريرة وقال له إني أريد أن أواخيك، فقال أتعلم ما حق الأخوة؟ قال عرفني أو علمني. قال أن أكون أحق بدرهمك ودينارك منك، أن أكون أنا أخوك أحق بدرهمك ودينارك منك. قال لم أبلغ هذه المنزلة. قال إذن فإليك عني. لم أبلغ هذه المنزلة أي إني أضن بديناري ودرهمي عن أخي، لا. انظروا إلى المهاجرين والأنصار عندما آخى النبي بينهما، كان الرجل يأتي بزوجتيه ويعرضهما على أخيه المؤمن المهاجر إليه الذي جاء تاركا أهله وماله في مكة، يقول له انظر إلى زوجتي هاتين فاختر أيتهما أعجب إليك فتزوجها. انظر إلى زوجتي هاتين فاختر أيتهما أعجب إليك، يعني تعجبك فيهم، مش هديله الوحشة، لا، قال له إيه؟ انظر أيتهما أعجب إليك. يأتي بماله كله، كل فلوسه اللي جمعها بكده وتعبه في التجارة، عمره كله شقاه، يجمع هذه الأموال ويقسمها شطرين ويقول لأخيه المؤمن انظر إلى هذا المال، قسمته قسمين، شطرته شطرين، فانظر إلى أيهما أعجب إليك. لا يقول له خذ هذا الجزء من المال، يأتي إليه بأبخس ماله ويعطيه له، لا، وإنما يشطر المال شطرين ويقول هذان الشطران أمام عينيك، اختر أيهما أعجب إليك.
فخذ. هذه الأخوة، أن أكون أحق بدرهمك ودينارك منك. قال لم أبلغ هذه المنزلة. أين هذه الأخلاق ذهبت؟ عندما تعلم أين ذهبت تعلم أين ذهب المسلمون وأين وصلت أحوالهم. عندما تعلم أين ذهبت هذه الأخلاق بين المؤمنين تعلم أين ذهب الناس. صار غالب مؤاخاة الناس اليوم على أمر من الدنيا كما قال ابن عباس. المؤاخاة الآن صارت على أمور من الدنيا فقط. لا يجمعني بأحد من المسلمين إلا أن يكون هناك مصلحة عنده أو حاجة أربها. فالمسلم الذي يحب أخاه في الله يحبه الله تعالى، يحبه الله تعالى. محبة الله للإخوة في الله حقت محبتي للمتحابين فيه والمتواصلين فيه الذين يتواصلون فيما بينهم والمتزاورين فيه. فين يا جماعة الزيارات؟ ما أحد يزور أحد. الآن نكتفي بالتواصل عبر الفيسبوك والماسنجر وما شابه ذلك من الأمور التي استحدثناها. جاءت هذه الأمور فوق رؤوسنا، صرنا نستسهل بالاتصال التليفوني ولا نتزاور، بل صار الناس يكرهون أن يزورهم أحد، يستثقلون ذلك لا لمؤنة عندما يقدم له طعاما أو شرابا، لا لمؤنة، وإنما يستثقلون مجرد الجلوس. الناس لم يعد عندهم وقت لمجالسة بعضهم بعضا، أصبحوا مشغولين بالصفق في الأسواق وجمع الأموال والحفر في الأرض. أصبحوا لا يعنيهم إلا جمع المال، ليس عنده وقت إلا أن يجمع المال. أما أن يزور إخوانه وهذا من حقوقهم عليك، فهذا أمر صار شيئا نادرا بين الناس، أن يتزاورون لله فقط لا لمصلحة. صار الناس إذا فكر حتى في زيارة أخيه لا يفكر في ذلك إلا لمصلحة، إلا لحاجة. ينبغي أن يكون التزاور لله حقت محبتي لهؤلاء. في صحيح مسلم أيضا أن رجلا زار أخا له في الله فأدرج الله له على مدرجته، أو أرصد الله له على مدرجته أي على طريقه ملكا يعني في صورة رجل يقول له أين تريد؟ الملك يقول لهذا الرجل أين تريد؟ قال أريد أخا لي. ظاهر الحديث أنه كان مسافرا، يعني مسافر يا جماعة، مش رايح في البيت اللي جنبي ولا رايح لجار اللي تحتية، ده مسافر له. قال أريد أخا لي في هذه القرية، أريد أخا لي في هذه القرية. قال هل لك عليه من نعمة تربها؟ يعني هل عندك حاجة تريد أن تقضيها عنده؟ هل لك حاجة عنده؟ قال لا، غير أني أحبه في الله. فقال له الملك فإني رسول الله إليك، إني رسول الله إليك، أن الله أحبك كما أحببته، أن الله أحبك كما أحببته. من آثار هذه الأخوة أيها الأحبة أن الله تعالى يكرم أهلها يوم القيامة. عندما تأتي أنت وأخوك في الله الذي قضيت حياتك معه تزاوره وتجالسه وتصاحبه في الله ليس لشيء آخر، عندما تأتيان أنتما يوم القيامة يكرمكما الله تعالى، يكرم وفادتكما، يكرم قدومكما عليه، فيسلم عليكما ويجلسكما على أحسن المقاعد والمنابر ويلبسكما أحسن الملابس. يوم يعرى الناس يوم القيامة، الناس يحشرون يوم القيامة عراة، لكن المتحبون في الله يلبسون. الناس يوم القيامة يقفون 50,000 سنة تحت شمس دنت من رؤوسهم فصارت فوق رؤوسهم شبرا فيعرقون على قدر أعمالهم، لكن المتحبون في الله، المتزاورون في الله، المتواصلون في الله، المتجالسون في الله، المتباذلون في الله ليسوا كذلك. يجلسون في الظلال الوارفة للعرش، عرش الرحمن، لا يجلسون فقط وإنما يجلسون على منابر من نور كما جاء عند النسائي إن حول العرش منابر من نور عليها قوم لباسهم نور ووجوههم نور، ليسوا بأنبياء ولا شهداء يغبطهم الأنبياء والشهداء. قالوا صفهم لنا يا رسول الله، قال هم المتحابون في الله، المتحابون في الله. هؤلاء يجلسون هذا المجلس يوم القيامة، إكرام ما بعده إكرام، يجعل الله في وجهك نورا، يجعل لباسك نورا، يجلسك على منبر من نور، أنت وأخوك الذي أحببته لم تحبه إلا لله. أي كرم وأي عظمة أعظم من ذلك. ثم بعد ذلك المحطة الأخيرة الجنة. ليس لك مكان أنت وأخوك الذي كنت تحبه في الله إلا الجنة، إلا الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا أي لا تستكملون إيمانكم، كما ذكرنا في حديث معاذ بن أنس من أحب لله
وأبغض لله وأنكح لله فقد استكمل الإيمان. فلا يكتمل إيمانك إلا بمحبة إخوانك في الله. تعال النهاردة اتفرج على المسلمين، إذا حصل بينه وبين أخيه مجرد مناوشة حتى لو كان أخاه الشقيق تحدث بينهما عداوة وبغضاء لا آخر لها تستمر لسنوات عديدة. أي إسلام أمرك بهذا؟ أي دين حثك على هذا؟ أي عقيدة تلك التي تدعي أنها موجودة في قلبك؟ موجودة في قلبك أي عقيدة هذه؟ لو كانت في قلبك عقيدة الإيمان، عقيدة التوحيد، عقيدة الإسلام، ما وقعت هذه العداوة والبغضاء بينك وبين أخيك. لم تسمح أنت لهذه العداوة والبغضاء أن تستمر أبدا. كان يجب عليك أنت أن تذهب، لا أن تعرض عندما تراه، لا أن تعرض عندما تراه. يقول النبي يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، ثم قال وخيرهما أي أقواهما إيمانا، اللي عقيدته رسخة فعلا في قلبه هو الذي يبدأ السلام، رغم أن الأمر ده شديد عليه كما هو شديد على الآخر، لكن يبدأ بالسلام. لماذا؟ عقيدته قوية، إيمانه قوي، لا يسمح بالعداوة أن تستمر أبدا، فيأتي على نفسه ويدوس على نفسه ويذهب ويحاول أن يطيب خاطر أخيه. انظروا إلى أبي بكر وعمر عندما اختلف في أمر، فأعرض عمر عن أبي بكر وأعطاه ظهره وصار. ماذا فعل أبو بكر؟ أنت هتعمل إيه؟ أنت هتعمل إيه لما واحد خانق معاك ويوم سابك وماشي، رغم أن الحق مع مين؟ مع أبو بكر. أنت هتعمل إيه؟ مضغور وتروح في 60 ده. لكن أبو بكر الذي وزن إيمانه بإيمان الأمة، أو الذي لو وزن إيمانه بإيمان الأمة لرجح بهم جميعا. شوفوا الإيمان هو الذي يدعو إلى هذا. لحق بعمر، جري وراه، مع أنه هو صاحب الحق وعمر كان مخطئا، فلحق عمر حتى وصل إلى بيته، فأغلق عمر الباب في وجهه، فترك أبو بكر الباب فلم يفتح له عمر، فرجع إلى النبي وقال له يا رسول الله حدث بيني وبين عمر كذا وكذا. فغضب النبي صلى الله عليه وسلم، غضب النبي صلى الله عليه وسلم، فجثى أبو بكر على ركبتيه وقال يا رسول الله عفوت عنه فلا تغضب عليه، عفوت عنه فلا تغضب عليه. قد إيه خايف على أخوه أن يغضب عليه رسول الله، لأن الرسول لو غضب عليه لغضب عليه رب العالمين، يخشى عليه أن يغضب الله عليه. عفوت عنه فلا تغضب عليه. هكذا كان الناس، هكذا كان الناس. قولوا ما تسمعون واستغفروا. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف خلق الله وسيد المرسلين ورحمة الله للعالمين محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد أيها الأحبة، من أجل الحفاظ على هذه اللحمة بين المسلمين شرعت أحكام عجيبة، شرع ربنا تبارك وتعالى لنا أحكاما عجيبة من أجل الحفاظ على هذه اللحمة. ومن هذه الأحكام مثلا أن النبي صلى الله عليه وسلم حرم البيع على بيع أخيه. يعني واحد راح اشترى شيء من واحد، وبعد ما اشتراه كان في فترة خيار يعني مخير بين أن يرد، خد السلعة ومشي، ولكن معه خيار أن يرد السلعة إذا شاء. بعض البلدان فيها بعض هذه الأمور، يعطيك 15 يوم مثلا، عايز ترد السلعة ردها. يجي واحد مثلا تاني يذهب إلى ذلك الرجل الذي اشترى السلعة ويقول له رد السلعة وأنا أبيعها لك بثمن أقل. الإسلام يمنع ذلك، يمنعك أن تفعل هذا الفعل، لأن هذا يفرق بين المؤمنين. لا يبيع بعضكم على بيع بعض، لا يبيع بعضكم على بيع بعض، كذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم. من هذه الأحكام أيها الإخوة تحريم التناجش. التناجش أن يقصد رجل الزيادة في ثمن السلعة وهو لا يريد شراءها. يدخل مثلا إلى مزاد علني في بعض السلع، يدخل رجل لا يريد أن يشتري، ولكن يقول شيئا حتى يرفع ثمن السلعة فقط لا غير، لا يريد أن يشتري. الهدف هو رفع ثمن السلعة بالاتفاق مع البائع أو صاحب المزاد. هذا اسمه التناجش. النبي عليه الصلاة والسلام منع هذا التناجش وحرمه. لماذا؟ حفاظا على الأخوة، لأن هذا يفرق بين المؤمنين. حرم النبي أن تخطب على خطبة أخيك، أن تذهب مثلا وأنت علمت أن هذه المرأة قد خطبت لفلان وأهلها وافقوا عليه، أن تذهب أنت معك مال أكثر من ماله ولك وضعية معينة في المجتمع أحسن من وضعيته، فتدخل أنت وأنت تعلم أن أهلها سيوافقون عليك أنت وسيرفضون الآخر بمجرد دخولك، لأن وضعيتك المادية ووضعيتك الاجتماعية أحسن من وضعيته، فتذهب أنت وتدخل لتخطب على خطبته. منع النبي ذلك، لأن هذا يتنافى مع الأخوة، يتنافى مع المحبة في الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم منع، قال لا يخطب أحدكم على خطبة أخيه،
لا يخطب أحدكم على خطبة أخيه. أمور كثيرة تؤدي إلى الفرقة والاختلاف والشقاق منعها النبي صلى الله عليه وسلم لأنها من مفسدات الأخوة. كل ذلك من أجل ماذا؟ من أجل الحفاظ على اللحمة، من أجل الحفاظ على العلاقة بين المسلم وأخيه. لا يريد النبي أن يسمح بأي شيء يدخل بين المسلم وأخيه، يريد أن تبقى العلاقة بين المسلمين في منتهى القوة لا يؤثر عليها أي شيء. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تناجشوا ولا تدابروا. لا تحاسدوا أي لا يحسد بعضكم بعضا. الحسد هو أن تتمنى أن تزول النعمة من يد أخيك، هذا يؤدي إلى الفرقة والكراهية والبغضاء. لا تحاسدوا ولا تباغضوا أي لا يبغض بعضكم بعضا، وقد بينت النهي عن البغض هنا المقصود النهي عن أسباب البغض. ولا تدابروا يعني لا تقاطعوا، يعني ما ينفعش مسلم يقاطع أخاه ويهجره. النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يهجر المسلم أخاه فوق ثلاث، يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهم الذي يبدأ بالسلام. وقال عليه الصلاة والسلام: من هجر أخاه فوق ثلاث فمات دخل النار. تأمل: من هجر أخاه فوق ثلاث مات على هذه الهجرة والقطيعة دخل النار. هكذا يقول الرسول صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح. وقال صلى الله عليه وسلم: من هجر أخاه سنة كان كسفك دمه كأنك سفكت دمه، كأنك قتلته إذا هجرته سنة. يا الله، انظر إلى الإخوة الأشقاء، سنوات، والله سنوات، ليس سنة واحدة، سنوات يسكنون في بيت واحد، بيت العائلة. إذا مر على أخيه ورآه خارجا من شقته أو مسكنه لا يسلم عليه. إنا لله وإنا إليه راجعون. سنوات. أنت وأخوك إذا تقاطعتما سنة كان كل منكما كأنه سفك دم الآخر. يجب أن تسارع وتبادر وألا تسمح للقطيعة أن تستمر. لا تدابروا أي لا يهجر بعضكم بعضا، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، هكذا يقول رسولكم. المسلم علق الأمر بالإسلام. المسلم أخو المسلم، مش أخو النصراني ولا أخو اليهودي ولا المسلم أخو المسلم فقط. إنما المؤمنون فقط إخوة. أما الكافر غير المسلم فالله تعالى أمرنا وقال: وليجدوا فيكم غلظة. أما الآن فماذا يحدث؟ المسلم يظهر اليهودي والنصراني وغيره الملاينة والملاطفة، وإذا رأى مسلما اكفهر وجهه وتغير وجهه، يعاديه ويكرهه ويلاطف غيره من غير أهل الإسلام. ولا حول ولا قوة إلا بالله. وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه. انظر، هذه كلها مفسدات تفسد الأخوة. لا يظلمه ولا يسلمه، يعني لا تظلمه ولا تسلمه الظالم يظلمه، ما تبلغش عنه ظالم يظلمه. لا يظلمه ولا يسلمه ولا يخذله، يعني عندما يكون هذا المسلم محتاج إلى مساعدتك لا تخذله ولا يخذله ولا يكذبه، يعني عندما يقول قولا يجب عليك أن تصدقه لأنه مؤمن ومسلم، فالأصل فيه الصدق، فالمؤمن لا يكذب. المؤمن لا يكذب، فإذا قال صدق ولا يكذبه، دي من حقوقه عليك، والأمور دي من مفسدات الأخوة. إذا كذبته في قول فسد ما بينكما من علاقة. ولا يكذبه هكذا يقول النبي عليه السلام. ولا يحقره. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، أن تزدريه، تنظر إليه بازدراء أنك أعلى منه. الكبر هو الحالقة، هو والحسد، حالقة الدين وليس حالقة الشعر. أمور تحلق دينك. شوف أنت بتحلق شعرك إزاي، في أمور بقى بتحلق الدين بتاعك، تخليك من غير دين، تحلق دينك. إيه الأمور دي؟ الحسد، البغض، الكبر. حسب امرئ من الشر، يعني يكفيك من الشر أن تحقر أخاك المسلم، أن تزدريه، أن تنظر إليه نظرة استعلاء وكبر. الكبر بطر الحق وغمط الناس. كل هذه الأمور أيها الأحبة تفسد الأخوة بيننا، فينبغي أن نبتعد عنها وينبغي أن نجتنبها. وفي المقابل ينبغي أن نحرص على حقوق الأخوة التي أمرنا الله بها للمؤمنين. ومن أعظم هذه الحقوق أيها الأحبة التناصح، أن ننصح إخواننا وأن نحب لهم الخير. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. لماذا أيها الأحبة؟ لأن هذا من النصح الذي كان المؤمنون يبايعون النبي عليه. قال جرير: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة
والنصح لكل مسلم. عارف يعني ايه النصح؟ يعني تحب له الخير زي ما بتحبه لنفسك بالظبط، تحب له الخير، هو ده اسمه النصح. ولذلك كان جرير نفسه بعد هذه المبايعة كان إذا اشترى أو باع، لما يروح يشتري حاجة أو يبيع حاجة كان يرفع في الثمن، مش البياع اللي بيرفع في الثمن وهو عمال ينزل فيه، لا ده هو اللي بيرفع في الثمن. المشتري جرير نفسه كان بيرفع في الثمن. ليه؟ لأنه بايع الرسول على إنه هو ينصح لكل مسلم، يعني يحب له الخير. فمن ضمن محبة الخير ليه إنه يحب له إنه يشتري، إنه يبيع السلعة بتاعته بأحسن ثمن. تخيل إحنا بقينا فين والناس دي كانت فين. تروح أنت تشتري، الشطارة عندك إنك تضحك على البياع، والشطارة على البياع إنه يلبسك في سلعة مغشوشة. تخيل وصلنا لإيه؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من غشنا فليس منه، والمكر والخديعة في النار. الغش من مفسدات الأخوة، هذا في حق البائع. أما في حق المشتري، إنما تشتري شيء ما تفرحش قوي إنك خدتها بثمن قليل، ما تفرحش قوي، لأن هذا ليس من النصح. من النصح إنك أنت تحب له إنه يبيع سلعته بسعر مناسب، بسعر جيد. كان جرير يفعل ذلك. أرسل خادمه ليشتري له فرسا. خادم راح يشتري فرس لجرير ابن عبد الله البجلي. راح الخادم يشتري الفرس وجاء، بص لقى له ايه؟ جاي بجزء من المال، جزء من المال. لم يشتري الفرس بكل الأموال التي أعطاها له. فنظر جرير إلى الفرس ونظر إلى المال الذي أعاده الخادم إليه وقال: بكم اشتريت هذا الفرس؟ قال: اشتريته بكذا وكذا. قال: هذا الفرس يستحق أكثر من ذلك. كيف فعلت ذلك؟ قال: ساومته على الثمن وأخذته بهذا السعر. فأخذ جرير الفرس والمال وذهب إلى البائع وقال له: إما أن تأخذ فرسك وإما أن تزيد في الثمن. إما أن تأخذ فرسك، مش عايزه، وإما أن تزيد في الثمن. إيه ده يا جماعة؟ ده إيه ده اللي إحنا فيه ده؟ كيف وصلنا إلى هذه الحال المزرية؟ كيف وصلنا إلى هذه الحال المزرية؟ وبالفعل لم يأخذ الفرس إلا بعد أن أعطاه المزيد من المال. فالنصح من حقوق الأخوة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم 6 حاجات، مش 6 بس هذه جوامع الحقوق، هذه أعظم الحقوق. إذا لقيته فسلم عليه. دلوقتي الناس واكلين سد الحنك وماشيين في الشارع، محدش بيسلم على حد، وإذا ما كنتش تعرفه ما تسلمش عليه. إذا لقيته، لقيت مين؟ مش اللي أنت تعرفه، أي مسلم. إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجب. يعني لو دعاك إلى وليمة مثلا، وليمة عرس، أو إلى بيته لتأكل معه أو ما شابه ذلك، أجب. وإذا دعاك فأجب. وإذا استنصحك فانصح. إذا طلب منك مشورة في شيء، في زواج، في بيع، في شراء، في سلعة، تنصحه بالنصيحة اللي فيها الخير ليه. وإذا استنصحك فانصح. وإذا عطس فحمد الله فشمت. وإذا مرض فعد. إذا كان مريض تروح تعوده، مش ولا كأنك من هنا، كأنك من بنها، اللي تحتيك مريض واللي فوقك مريض واللي جنبك مريض، ولا أنت هنا. وإذا مرض فعد. وإذا مات فاتبعه. كثير مننا يؤثر النوم على أن يتبع الجنازة، يقول لك أروح الإيه؟ المعزة بالليل، يقول لك أروح المعزة بالليل، ويترك إيه؟ يترك اتباع الجنازة التي فيها القراريط جبال الثواب. وإذا مات فاتبعه. هذا من حقوق المسلم عليك. من حقوق المسلم عليك هو هذا. من حقوق المسلم عليك أن تسعى في حوائجه وأن تنفس كرباته. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. وما أكثر كرب يوم القيامة، ما أكثر الكرب يوم القيامة. كرب عظيمة، مصائب وأهوال تتمنى إن ربنا ينفسها عنك تتمنى إن ربنا ينفسها عنك. طب يا أخي نفس كربة عن مسلم، روح شوف مسلم كده واقع في مصيبة وطلعه منها، هتجدها يوم القيامة. والله هتجدها يوم القيامة. سينفس الله عنك كربة من هذه الكرب. من حقوقه عليك أن تكف لسانك عنه، مش ليل نهار قاعد عمال تذكره بالسوء. أن تستر عليه إن رأيته على شيء يشينه، تستر عليه. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: من ستر مسلما. كلنا محتاجين الستر يا جماعة يوم القيامة. من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. في المقابل من تتبع عورة أخيه تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته فضحه ولو في عقر داره. والله رأيت هذا بعيني ولمسته بيدي. أناس كثيرون اطلعوا على عورات أناس آخرين فستروهم ولم يفضحوهم، مع أن شهواتهم كانت تدعوهم إلى التكلم بذلك، فوقعوا هم في ورطات كانوا أحوج ما يكون إلى ستر الله عليهم فيها، فسترهم الله تعالى. يقولون ذلك. والله أمور
نخشى أن يعلمها الناس عنا، سترها الله علينا لأجل أننا سترنا أناسا اطلعنا على عورات لهم فكبحنا شهواتنا وكففنا ألسنتنا أن نتكلم عنهم. لكن الآن الغيبة والنميمة حدث ولا حرج، الغيبة والنميمة حدث ولا حرج. فيا أيها الإخوة، علينا أن نكون إخوة، كونوا عباد الله إخوان. اعرف حق أخيك فأده إليه، وإلا والله ليس لك عند الله إلا الغضب، ليس لك عند الله إلا النار عياذا بالله. تخيل تصلي وتصوم وتفعل كل الأعمال الصالحة وتدخل النار من أجل قطيعتك مع شخص آخر. كيف هذا؟ يعني أنت كل حياتك طاعات، لا تترك صلاة في المسجد، ثم بعد ذلك تدخل النار من أجل قطيعة. يا أخي بلاها، اذهب إليه وسلم عليه، مجرد سلامك عليه انتهى الأمر، انتهى الأمر. إذا أعرض هو يتحمل هو الإثم. النبي عليه الصلاة والسلام يبين لنا ذلك، يقول سلم عليه 3، فإن أعرض باء هو بالإثم. تروح تسلم عليه ما رضيش يرد عليك، سلم عليه تاني ما رضيش يرد عليك، سلم عليه ثالث مرة ما رضيش يرد عليك، خلاص باء هو بالإثم. وكذلك أيضا سائر الأمور الأخرى امتنع عنها. كل شيء يؤدي إلى قطيعة، يؤدي إلى مشاكل بينك وبين إخوانك، امتنع عنه. احسبني أطلت، الحديث بقية إن شاء الله تعالى. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، إسرافنا في أمرنا، ثبت اللهم أقدامنا، انصرنا على القوم الكافرين، اجعل لنا من كل ضيق مخرجا، من كل هم فرجا، وارزقنا من حيث لا نحتسب، نفس كروبنا وكروب المسلمين، فك أسر المأسورين، فرج الكرب عن المكروبين، سد الدين عن المدينين، اقض حوائج المسلمين. كل ما تسمعون واستغفروا.